طبعا اجوني هواي ناس قالوا لي هواي تشعر على الامام علي، عوف الامام علي، غير محتواك. قلت لهم انا اعوف الامام علي بس بشروط، انا اعوفك يا علي بس بشروط، القى واحد مثلك اللي ينخام وجاب، وكون نايم ليلة بفراش الرسول، وكون كاتل مرحب وشالع لباب، وكون اذا مات النبي وما بايعوه ما يجر سلاحه ويسوي انقلاب، وكون مني يصير امير المؤمنين مو براتب يشتغل بس للثواب. يا علي ايش تستاهل القالك بديل يقدر يرد الشمس وقت الغياب؟ انت سر القوة عند المؤمنين، بدونك نظل اعزل بين الذياب. الله من ننطل يحبونك جنان، لازم انطل ما يحبونك عقاب. انت ما حد صورك تطعم يتيم، لا جرايد نشرتك تكسي الثياب. من اللي يعرف بيك من تنطل يتيم؟ الله يدري وشفك ويدري النقاب. منو مثلك حتى رايك عد عين، وكانوا يلقبونها بعين الصواب. الحاربك ما قار صفحة من الكتاب، وشا سوالك إذا قار الكتاب؟ انت بالمحراب من تهوى وتطيح، باكر ترد توقف بيوم الحساب. وما انتيهك نعرف اوصافك اكيد، زايرينك ونعرف لون القباب. وحتى ذا تيهنا هم نسأل عليك، ماكو غيرك حيدر وصاحب مصاب.